في الحلقة الأولى من نهار اليوم، l'équipe راهي قاعد توجد في روحها باش نحصلوا أول ضحية. خالد خونا راح يلعب اليوم دور واحد مسكين وعمى، وراح يحصل معاه ناس على جال السر. نروحوا نشوفوا واش راح يصير. السلام ورحمة الله. خصني pièce mobile، شحال وحدة. شوف معها، شوف. ها؟ عطيني وحدة. اوه ديزي خلاص هذوك تاع. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا. منا روح. صرف لي خويا، صرف لي. لا. صرف لي. شوف إذا كاين الصرف. صرف لي خالتي، صرف لي. هاك، روح. صحيت خويا، بارك الله فيك. غميتي. باينة باللي ما راهي فاهمة فيها والو. الوقت. راك ديرتي. إيه، خليه إيه، خلاص ندو. لا لا. كاش ما ندو، خلينا ما ندخلو ما نخدموش. سيي ولا قعدي، الدراهم دخلوا وما راحش يرجعوا. قال لي جبتهم، قال لي كيفاش انت عطيتيني؟ هو اللي عطاني. كي يقولوا قال لي ما جابش. انا اللي ديتها لك. كيفاش عطيتيها لي انت؟ هو اللي دخل عطاها لي. كيما سيينا مع هو الاخت اللي دخل عطاها والو، لي. اللعب مغلوق، mais دوك الدور. خويا السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا ديت عليك هذا دركا، كي رحت لعند نشري دركا من عند الحانوت، قال لي هذو 50 50. كيفاش؟ قال لي رحت 50. شريت، رحت عطيت له دراهم. كيما ما عطيت له ما طالي، شد لي في شوف يدي. مع الناس واش يسحقوا. كيفاش خويا؟ كلش ما كاش. وانا ثاني البق قال لي روح ليه هذاك، شكرا نقول لك يا حي. كيفاش واش هضرت لك؟ دخت على بالك، دخت انا خلاص. يا ودي داخت هي ماشي انت يا البيك. رحت دوكاتيك عطيتهم الاخر للمول الحانوت هذاك، عطالك هو اللي عطالك هكذايا. انت رحت صرفتهم، شريت وانا عارف واش شريت بهم، وجاي تقول اختينا لي شحال هذا؟ هذا شحال؟ هذه إيه. 900. هذه 100 100000. هذه 100000. في زوج 100000، 50 50. هذه 50 وهذه 50. كيف اخونا عطيت لك 200، عطيتني 50 50. كيف هذا؟ كيف؟ ما تدخلونيش. نهضر معاك خويا خونا. انت شحال عطيته؟ عطيت له 200000 وقلت لك في يدك. لا لا. انا ما شريتش. شتيني كي رجعت له الصرف ولا ما شتينيش؟ عطيت لي 200000. شتيني كي رجعت له الصرف ولا ما شتينيش؟ ايه شفت. إيه خلاص، عطيته الصرف. شحال تعطيت له ولا هو شحال؟ ما عندي ما مدخلني، انت عطيتني حطيت له في الطابله. راه قدامك العمى يعميك. 200000 حطيت لي، عطيت لك 200000، عطيني 100 100000. خونا عطيت لك يا خو 100 100، هاك دراهمك وروح شو تشوف. هذو 100 100. عطيت لك 100 100، رحت ماش عارف واش درت ماشي بيهم. غير رحت لداخل. ولا لا بالي واش درت بيهم، كيفاش اختينا هذه هضري معاها، اختينا هضري معاها، انا ما خدينا ما كيفاه؟ تشوف. كيفاش نهضر؟ عيطت شوية، عطيت له، شتيني عيطت. بلي عطيت له دراهمو، شتيني ولا ما شتينيش؟ اختينا نهضر معاها، هضري معاها. انا هو عطالك الدراهم بصح ما شحال طالي هذه اللي طاهم لي، هذو اللي طاهم لي، شتيهم انتيا. انا ما دخلونيش في شفتيني بلي عطيت له دراهم، ما كنت متفاهمين بيناتكم، ما كنت متفاهمين بيناتكم. هذا واش بيك؟ علاه راكم نتفاهم معاه؟ متفاهمين بيناتكم. كيفاش انا وين نعرفوا حتى نتفاهم معاه؟ يوفقك. مو كيفاش فهمت، دخلت وحدي كيفاش؟ وين على بالي انا جاي دوكا يقول لي 100000. شحال طالي هذه؟ شحال غون؟ اختينا اختينا ما تهضرش معايا كيما هكا. اختينا. انا وين ما دخلونيش في السر. ما ندخلش في النص انا. شحال هذه؟ شحال؟ قولي لي شحال. خلاص هنا سخنت الحالة وختنا راهي تقلقت، ما بقالهاش صبر. روح دي دراهمك وروح. ما نروحش انا، ندي اعطيني دراهمي. ادي دراهمك وروح. اعطيني دراهمي انايا، اعطيني دراهمي انايا، ما تطلعنيش السكر، انا اعطيني دراهمي، اعطيني 200000 تاعي، ما صرفتش، اعطيني 200000 تاعي. عطيت لك دراهمك يا اخو، أعطينا. ها هم دراهمك، ادي دراهمك ما وقلع. عطيتنيش 200000 دراهمي، شوف. هذه الاختينا معايا. عطيت لك دراهمك. اختينا معايا. ايش حطيت لك انا اختينا؟ يا اخو اخرج. خويا انا ماشي. ها؟ ما شتيش كاع دراهم تيا اختينا، ما شتيش دراهم تيا. راكي متفاهمه معاه؟ اختينا. والله ماني انت راكي متفاهمه متفاهمه معاه. معاه، الله يهديك ما تقلقنيش، خلنا أختينا. دوك نجيب la police دوك. يا روحي جيبيهم على روحك، انا نشوف نقول متفاهمين، لا، انا نجيب لكم la police ليكم parce que واقيلا راكم متفاهمين. إيه، هذا مهبول. انت يا مهبول، انت يا انا مهبول. انت مهبول، انت كمريض، انت تهضر معايا كيما هاك. وانت انا قلت انت لك تهضر تقولي لي معايا مهبول. كيما هاك. وانت علاش راكي تقولي انا لي؟ وين نعرفو؟ خونا هاك. نزيدك حاجه، هو عطاك 200000 وتعطيك 100000، اعطي له دراهم وما تدخلنيش انايا فوق. هاي صح اخونا، سمعت كيفاه؟ قالت لك. فاقوا بيك نعل والديك خماج واه. كيف فوق الراي يدور في الصو شوف. puisque انا خونا عطيتك سمعت. 200000. كيفاه؟ la الله يسهل عطيته خونا ما عطيتوش يسمع. الله يسهل عليك. بارك الله عباك فيك انا خونا، ما صح. فهمتش انا راكم بارك متفاهمين الله بيناتكم فيك، هكذا. بارك الله فيك. يا والله غاية هذه بصح على بالك حسبي الله ونعم الوكيل. كاع نوكلوا ربي، أقسم كاع نوكل ربي عليكم في زوج، انا نوكل عليكم ربي في زوج. لا ما عطيتوليش دراهمي، عطوني دراهمي دبروا راسكم هاكم ها. يا كي داير انا انا اعطيني تليفون نعيط انا نعيط la police. هاكي نعيط هاكي la police. عمي طيب. روح روح روح. وين دوك نعيط؟ روح روح هاكي هاكي هاكي. خلاص هنا خوتنا حبت تهرب من هذا الحصل. ايوا صح صح. قولي لهم صح من ظهركم. قولي لهم صح من ظهركم لله. صح رمضانكم.